اذا جربتوهم بهذه الطريقة راح يولوا يدومونديوها دائما من عندكم. الوصفة ديروها للعشاء ولا الفطور، ميني طنجره gratinée ب les pâtes. السلام عليكم. الوصفة تاع les pâtes اللي jamais نبدلها، نحب نديرها بزاف، تقدروا même ديروها في moule gratin كبير. وصفه سهلة مهله وبنتها كي العادة الهبال تاع الدنيا. الحاجة الاولى اللي نديروها، في مقلة درت فيها شوية تاع البصل، حطيت فيها حبه تاع بصل moyen اللي كنت قطعتها مربعات صغار مع زوج سنات تاع الثوم، ودرت معاهم شوية تاع الملح، قليتهم. بعد درت فيهم مغرف كبيرة تاع طوماطيش تاع الباطا، زوج حبات تاع الطوماطيش اللي كنت رحيتهم بهذه الطريقه، وكانوا عندي حبيبات تاع les tomates cerises كنت حطيتهم ثاني. درت معاهم التوابل المكتوبين تحت la vidéo، قليتهم مليح. بعدها نجي نمرقها بالماء ونخليها تطيب بعقلها. ورحت طيبت les pâtes، انا خيرت les pâtes تاع ال coquillage، خليتهم يطيبوا واحد 10 minutes. ما بيد نروح نحضر la sauce béchamel اللي نسحقها خفيفه. درت كمية زبدة نفس كمية الفرينه، نخلط مليح بال fouet ونخليهم يتكتكوا شوية. بعدها نبدا نضيف في الحليب غير بالعقل ونزيد معاهم زوج مغارف كبار تاع fromage blanc، وتقعدوا تضيفوا الحليب غير بالعقل وتخلطوا وتزيدوا شوية تاع فلفل الكحل والملح حتى وين تحصلوا على القوام اللي لازم يكون خفيف. هنايا بعد ما طابوا les pâtes كنت ضفت عليهم هذيك la sauce اللي كنا طيبناها، ونروح نضيف عليها ال thon. كي نقولوا ال thon والجودة نقولوا ال thon Ricamar اللي كنت ديت هاد الباطه تاع ال thon tomate درتها كامل، وزدت باطه صغيرة تاع ال thon piquant الحار اللي درت منه باطه صغيره. هذا يجي بزاف حار، اللي يحبوا الحار راح يخرج بزاف هايل مع les pâtes. نخليهم يتكتكوا شوية فوق النار، بعدها نضيف عليهم شوية من la sauce béchamel اللي كنا درناها ويكون المقارون واجد. هنايا تخيروا moule كبير تاع الكراتان ولا ديروا هادوما اللي يجوا صغار. انا عندي هاد الطنجرات الصغار، درت فيهم les pâtes، شوية تاع fromage râpé، sauce béchamel، نزيد عليهم شوية تاع fromage râpé وندخلوهم يتكراتيناو حتى وين يتحمروا، وتقدموهم بهذه الطريقة وبصحتكم.